السلام عليكم. مرحبا بكم في الصفحه ديالكم كونطابيليتي بالدارجه. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نكملوا على الشابيتر ديالنا اللي هو الشابيتر ديال لي زامورتيسمون اللي داخل في لي طرافو لو فان ديكزيرسيس. ان شاء الله في هذا لا فيديو هذه غادي نديروا لي كونطابيليزاسيون ديالنا. بالنسبه لي كونطابيليزاسيون شنو كيكون فيهم؟ كتكون عندنا اول اكريتور اللي هي ليكريتور ديال الدوطاسيون اللي كتكون عندنا في داك ليكزيرسيس اللي حسبنا كيف ما شفتوا في الفيديو السابق. حسبنا الدوطاسيون ديال واحد ليكزيرسيس ديال واحد الماتيريال ديال الترونسبور. بالنسبه اول حاجه نعرفوا الفرق اللي بين هاد شنو هما لي زيكريتور اللي كنخدموا. عندنا 619 واحد، 619 جوج اولا 619 3. يعني انت كتعرف تفرق بين اون نون فالور ولا انكوربور ولا كوربور، يا اما واحد يا اما جوج يا اما ثلاثه. بالنسبه اللي كيكون لو كونت كريدي معاهم اللي هو 28 ديال اينا كونت، واش ماتيريال ولا ماتيريال ترونسبور، ماتيريال اوتيا جاني ولا باتيمون، ولا انت على حساب الكونت اللي عندك ولا على حسب في ليكزيرسيس شنو عندك. يعني هذه اكريتور جينيرال. نرجعوا ليكزومبل اللي كان عندنا في الفيديو السابق اللي كنا حسبنا الدوطاسيون ديالو. مثلا حنا عندنا هنا كونطابيليزاسيون ديال ليكريتور ولا ديال الدوطاسيون 2019. بالنسبه لهنايا في ليكزومبل عندنا ماتيريال ترونسبور، يعني في 2019 حسبنا الدوطاسيون ديال 72000. غادي نجي هنا بلاصه هاد الدوطاسيون هادي غادي ندير هنايا دوطاسيون ديزيموبيليزاسيون كوربوريل مع امورتيسمون دي ماتيريال ترونسبور ب 72000. وهنايا في الدوطاسيون في لامورتيسمون ديالي غادي تكون عندي 72000. هذه هي ليكريتور ديال الدوطاسيون. فاش كنجي للبيلي كندير دوطاسيون دو ليكزيرسيس بحال دابا حنا خدمنا في 2019 غادي ندير في بلاصه ديك ان 19. بالنسبه للادات اللي كتكون عندي هنا 31 12 2019. بالنسبه لهنايا اما كنعاود لادات ولا كندير دي. بالنسبه هذه الدوطاسيون نكملوا لي زانفورماسيون اللي كانوا عندنا في التمرين. كانت عندنا في ليكزومبل الثاني لو ماتيريال ترونسبور ACD le 20/11/2020 pour 12000 ce matériel acquis le 10/9/2018. يعني انا كيهمني غير شحال باش تباع. هنايا في هذه الحاله كتهمني هذه هي اللي غتهمني، واش تخلص ولا ما تخلصش. بما انه هنا ما عطينيش مود بيمون وما عطينيش لا دوري دو في اللي ما كايناش، يعني كنعتبرو هي نورمالمون في لي زانفورماسيون كتكون، ولكن هنا في هاد لانفورماسيون ما عطانيش. فاش كيكون ما محددليكش لا دوري دو في كتكون عندك كريون سور سيسيون ديزيموبيليزاسيون، يعني اقل من عام. بالنسبه للمونطون تي تي سي كون قال لي هنا هاد 12000 راه هاد تي تي سي غنجي نكتبها هنا. بما انه قال لي ما قال ليش راها تي تي سي غادي نحسب ديك 12000 في 20%. شحال غادي تعطيني في الطيفيه ديالها؟ بالنسبه كيف ما قلنا عندي كريونس ديموبيليزاسيون اللي عنده لا دوري دو في ديالو اكثر من عام. مثلا داك السيد غادي يخلصني من هنا عام ونص ولا عامين ولا عام وشهر، المهم اكثر من عام. اولا كريونس سور سيسيون ديموبيليزاسيون كتكون اكثر من عام، يعني ما غيديباسيش ليا 12 شهر. غيخلصني داك السيد اولا غيكون خلصني وما كيتسني ما كنسالو غيخلصني بلا بون. بالنسبه في لو كونت اللي كيكون عندنا شارج نو كورون برودوي سيسيون ديزيموبيليزاسيون كوربوريل CD. بالنسبه للبريتسيسيون بلاصه د البريتسيسيون هنا فين غادي نكتب انا ديك 12000 اللي حسبت هنايا باش قال لي تبع. بالنسبه للطيفيه بالنسبه لي زيكزيرسيس كاملين اللي جداد في يعني في التمارين الجداد كاملين اللي كيكون فيهم ماتيريال تشرى من 2013 وانت جاي لقدام، يعني من 2013 2014 15 حتى لهنا لقدام حتى 2020 حتى لدابا كنديروا معاهم لو كونت ديال ايطا تيفيا فاكتوري. بالنسبه في لي زيكزيرسيس القدام
اللي كيكون فيهم ديجا الماتيريال مشري في 2006 مثلا ولا 2010 ولا 2009 ولا 2008 ما كندخلوش معاهم ايطا تافيا فاكتوري. ولكن من 2013 لهنا ولينا كنزيدو لو كونط ديال ايطا تافيا فاكتوري وكنحسبوا عليه المونطون ديالو، حيت كتقولك الدوله انت اش ديتي فلوس خصك تعطيني حقي من دوك الفلوس اللي ديتي. بالنسبه لديك 12000 غادي نحسبوا عليها تافيا ديال 20% اللي هي 2400. بالنسبه للمونطون تاع تي سي 12000 زائد 2400 اللي هي غادي تعطيك 14400. في الليبيلي سيسيون دو ماتيريال ترونسبور، حنا دابا كنخدمو على الماتيريال ديال ترونسبور. بالنسبه يعني مهما انك بعتيه الا ما بقاش عندك في البيرو، يعني داك الماتيريال حنا كنا شحال باش كنا شريناه 360000 كنجي كندير بعدا ماتيريال دو ترونسبور في الكريدي ب 360000 هذه كنديرها باش كنضمن راسي. ثاني حاجه الكوميل اللي غيكون عندي هنايا امورتيسمون، في هاد لامورتيسمون هادي كيكون فيها الكوميل من نهار تشرى حتى لنهار تباع. يعني هنايا كنا حسبنا حنا الكوميل ديالو من نهار شريناه حتى نهار بعناه. شريناه من في شهر 9 2018 وبعناه في شهر 11 2020، يعني خدم عندنا 4 شهور كيف ما قلنا في الفيديو اللي فات. خدم عندنا 4 شهور في 2018 و 12 شهر في 2019 و 11 شهر في 2020 اللي عطاتنا 27000 اللي هي 162000. بالنسبه لهنا امورتيسمون دي ماتيريال ترونسبور 162000. بالنسبه للفينا ديزيموبيليزاسيون كوربوري سي دي كيكون هو الفرق 360000 ناقص 162000 اللي غادي تعطيني 198000 اللي هي غادي تكون لا فالور نت دامورتيسمون. هادو هما ثلاثه لي زيكريتور اللي كيكونوا عندي ديما، صوف في شي بعض الحالات اللي كيقول لك لو كونطابل ايتي ايطابليغ ليكريتور دو سيسيون اللي ما غاديش ندير فيها انا هاد ليكريتور هادي. الا قال لي راه الكونطابل دوزها انا ما كنديرش هاد ليكريتور، ولكن الا قال لي الكونطابل اوكين اكريتور ايتي باسي غادي ندوز هاد ليكريتور اللي غادي نختار كونط واحد من هاد لي كونط، يعني على حساب باش تبع واش اكريدي بكثر من عام ولا اكريدي بقل من عام ولا تخلصت فيه بلا بونك. هادو هما ثلاثه لي زيكريتور. اول اكريتور كتكون عندنا دوطاسيون، ثاني اكريتور مره كتكون مره ما كتكونش سيسيون، وليكريتور الثالثه اللي كتكون ديما اللي هي سورتي ديما كتكون عندنا سورتي ديال الماتيريال ترونسبور. ان شاء الله مازال غادي نشوفوا تمارين اللي غادي نشرحوا فيهم مزيان كيفاش كيكونوا لي زونجسترومون كونطابل. هنا هادو هما هذه هي الكونطابيليزاسيون اللي كتكون عندنا العاديه، يعني كونطابيليزاسيون في لي كا نورمال ديال اي اكزيرسيس لقيت ديال لامورتيسمون كنلقى فيه هاد ثلاثه ديال لي زيكريتور. بالنسبه لوكا اكسبسيونيل اللي كنا هضرنا عليه عندنا فيه جوج حالات، عندنا لوكا ديال الغوبريز ولا ديال ليشونج، وعندنا لوكا ديال الغوتري ديال واحد لي موبيليزاسيون. بالنسبه للوكا ديال الغوبريز اولا ليشونج يعني باين من سميتو روبريز ولا غادي نديرو انا وياك واحد التبادل انا وياك، هاك هذا عطيني هذاك هاك هاد الماتيريال عطيني الماتيريال اللي عندك ونزيدك فلوس هكا. هذا هو لوكا ديال الروبريز. يعني اش كيكون فيه الماتيريال اللي شريت جديد. هنا الماتيريال اللي شريت جديد اول حاجه يعني اشا دا ماتيريال غادي ندخل ماتيريال مثلا ماتيريال ترونسبور بواحد الثمن، داك الثمن خصو يكون هنا اور تاكس. قال معايا هنا خصو يكون اور تاكس. كنحسب عليه ايطا تافيا ريكوبيرابل سيغ لي موبيليزاسيون اللي كتكون 20% بخي اور تاكس مضروب في 20% غتعطيني التافيا ديالو.
بالنسبه لهنا في الكريدي كيكون عندي برودوي دو سيسيون، يعني داك الماتيريال شحال ولا ساوي في السوق. يعني مثلا داك الماتيريال ترونسبور شحال ولا كيدير مور ما دوز عندي انا واحد المده، غادي نكتبها هنا بالاور تاكس، وغادي نحسب عليها ايطا تي في فاكتوري الا كان داك الماتيريال من 2013 كيف ما قلنا قبيله جديد. الا كان 2013 القدام كنديرو هاد لو كونت ديال ايطا تي في فاكتوري. الا كان 2013 اللور يعني قديم قبل ما ندخل 2013 ما كنديروش لو كونت ديال ايطا تي في، كندخلو برودوي دو سيسيون بالمونطون ديالو. بالنسبه لذاك الفرق اللي كيبقى بيني وبينه، يا اما غنخلصو بلا بونك ولا بلا كيس ولا بلا بونك ولا كيس في نفس الوقت، يا اما غادي نقول ليه ساني واحد الشهرين ولا 3 شهور ولا 4 شهور كنديرو. يعني هاد لو كونت ديال ديت سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون كيكون قل من عام، او لا غادي نديرو فورنيسور دي موبيليزاسيون اللي كيكون اكثر من عام، صبر عليه واحد عام ونص ولا عام وشهرين ولا عام و3 شهور. بالنسبه لداك المونطو اللي غادي يكون هنا هو داك الثمن اللي حسب عليا داك السيد في داك الماتريال ترونسبور اللي شريت منه، غنقص منه داك الثمن اللي جاني انا في ليشونج ديالي، غيعطيني داك الفرق. داك الفرق هو اللي غادي نقيد انا هنايا في ليكريتور ديالي مع شمن مود ديال البيمو. هادو بثلاثه هما المود ديال البيمو. بالنسبه لليبلي كندير ايشونج اونسيان ماتيريال ترونسبور. بالنسبه للوكا اللي عندنا اخر كا اللي كيكون تا هو في الريغولاريزاسيون ديالنا هو الغوتري ديال واحد لي موبيليزاسيون. بالنسبه لهاد الغوتري شنو ممكن يطرا فيه؟ بالنسبه لهاد الغوتري نخليو هاد ليكزامبل بحال هكا، نمسحو هادو تنعاودو نكتبوهم. هنايا كتكون عندي الدوطاسيون، وهنايا كتكون عندي الفينا، وهنايا كتكون عندي الفي زيرو. راهم مكتوبين بين قوسين ولكن ماشي مشكل نعاودوهم. بالنسبه للدوطاسيون ديالي ديال لي موبيليزاسيون كوربوريل، بالنسبه لهاد الغوتري ديال لي موبيليزاسيون شنو كيعني هاد الغوتري هذا؟ مثلا عندي واحد الكاميون كنخدم به واحد النهار قدر الله دار كسيده داك الماتيريال دار كسيده ما بقاش خدام، صافي دار كسيده تشتت، ما بقى ما يتجمع فيه، ما بقى ما يتصلح فيه، يعني ما بقاش خدام ليا. يعني في هاد الحاله كنديرو هاد الغوتري هذا ديال لي موبيليزاسيون، يعني راه طرا ليه مشكل، ماشي بعناه ولا مشى ضعنا في داك الماتيريال. الدوله عطيت الحق انك دير هاد لي زيكريتير هادو بثلاثه. اول اكريتير كتحسب ليه الدوطاسيون اللي كانت عنده في داك العام اللي خدم فيه، كتحسب ليه الدوطاسيون ديالو. يعني كتحسب الدوطاسيون ديال لي موبيليزاسيون كوربوريل مع لامورتيسمون ديال الماتيريال ترونسبور بلا فالور ديال الدوطاسيون ديال داك العام. يعني شحال خدم عندك من شهر في داك العام اللي دار فيه الكسيده. عندك في الليبيلي كدير دوطاسيون كومبليمونتير. بالنسبه ليكريتور الثانيه اللي كتكون عندك فيها دوطاسيون اكسبسيونيل، اللي عندك واحد لو كونط اكسبسيونيل في بلون كونطابل، دوطاسيون اكسبسيونيل دي زيموبيليزاسيون كوربوريل، درت لك بين قوسين الفينا، يعني المونطو اللي كدير ليا تما هو لا في ان ا، وكدير معاه في الكريدي ديالو الكيميل دامورتيسمون ديال اللي بقى ديالو في لا في ان. كتكون عندك امورتيسمون في لي بيلي، امورتيسمون اكسبسيونيل دو ليكزيرسيس، وعندك اخر اكريتير بما ان داك الماتيريال ما بقاش خدام. انا نهار شريتو كان عندي في الديبي، يعني ما بقاش خدام غيولي في الكريدي، وفي الديبي ديالي كنت انا ديما كندير لامورتيسمون في الكريدي غانانولي حتى لامورتيسمون باش نوضحوا اكثر هاد لي كريتير وتبان. عندنا واحد ليكزامبل هنا. بالنسبه لهاد ليكزامبل شنو فيه؟ لو 20/9/2019 un matériel transport est totalement détruit dans un accident.
في نهار 20/9/2019 واحد الماتيريال ديال الترونسبور ديركسيدا وتشتت كامل مبقاش خدام عندي. تشرى نهار 1/1/2017 ب200,000. لا ديغي دو في ديالو كانت 5 سنين، ولا مورتيسمون كيف ما قلنا في الفيديو ديالنا الاول خصنا نردو البال واش كونستون ولا ديغريسيف. هنا كنخدمو دابا بالكونستون. بالنسبه للطرافاي افير قالك باسي لي ريغولاريزاسيون نيسيسير دي كونت ريلاتيف ا سيت ماتيريال ترونسبور. بالنسبه للجواب ديالنا اول حاجه قلنا في لي كريتير كنحسبوا الدوطاسيون. بالنسبه لهاد الدوطاسيون هادي 200,000 في 20% اللي هي 100/5 في 9. هاد 9 منين جبناها؟ هي هاد الماتريال خدم عندنا 9 شهور في 2019 من 1/1/2019 حتى ل 20/9/2019 يعني خدم 9 شهور. ضربناها في 9 قسمنا على 1200 عطاتنا 30,000. 30,000 هي اللي غادي نديرو هنايا في الدوطاسيون ديالنا. بالنسبه للامورتيسمون حتى هي 30,000. بالنسبه ليكريتير الثانيه عندنا لافينا. لافينا شنو قلنا كنديرو كيفاش غنحسبوا لافينا؟ هو لا فالور دوريجين ناقص الكيميل دامورتيسمون. يعني اول حاجه شنو خصنا نديرو؟ نحسبوا الكيميل دامورتيسمون فوقاش تشرى حتى من نهار تشرى حتى النهار طرات ليه المشكل، حتى النهار ما بقاش عندنا في لونتربريز شرينا ب200,000 في 20% اللي ديما 100/5 33 منين جبناها 1/1/2017 يعني في 2017 خدم عندنا 12 شهر. في 2018 خدم عندنا 12 شهر يعني 12 ديال 2017 و 12 2018 24. في 2019 خدم 9 شهور اللي هي 33 شهر مقسوم على 1200 شحال تساوي لنا؟ 110,000. شنو قلنا حنا في الكريتير ديالنا؟ كنديرو لافينا. يعني لافينا اش كتساوي؟ في 0 هذه هي لا فالور دوريجين ناقص الكيميل دامورتيسمون كتساوي 90,000. او لا لافينا بطريقه اخرى هاد الشهور هما اللي ما خدمش فيهم، داكشي اللي بقى ما خدمش فيه. يعني عندنا هاد الطريقه يا اما غنحسبوا هادي ونجيو نحسبوا موراها هادي، او لا غادي نحسبوا الفينا ديريكت النهار الثمن باش تشرى وغادي نحسبوا دوك الشهور اللي ما بقاش خدام فيهم. هو في 2019 خسر ما خدمش 4 شهور، ما خدمش 9، ما خدمش 10، ما خدمش 3 شهور، ما خدمش 3، ما خدمش شهر 10 وشهر 11 وشهر 12. وعندنا ما خدمش عاوتاني في 2020 12 شهر على 3 الاولى 15، وما خدمش في 2021 12 شهر ديال الاخرى اللي هي 27 شهر. يعني عندك تشرى في 2017 يدوز 2017 و18 و19 و20 و21 هي 5 سنين، ولكن هو راه ما كملش 5 سنين. يعني احسن حاجه نخدموا بهذا الميثود الاولى اللي غادي ما غتلفكمش كاملين ان شاء الله، اللي هي نحسب اول حاجه الكيميل ديالي من نهار تشرى حتى نهار طرا عليه المشكل، وندير الفي 0 ناقص الكيميل دامورتيسمون 90,000، وغادي نجي هنايا ونكتب 90,000. بالنسبه للكريتير، بالنسبه لاخر اكريتير عندي اللي هي قلنا لامورتيسمون، قلنا بالفيزور مع الماتيريال. يعني ندير الماتيريال شحال باش شريتو انايا، شحال باش شرينا داك الماتيريال، شريناه ب200,000 هي اللي غادي نجي نكتب في الفي 0 حيت درنا ليه هاد لامورتيسمون كتعني توتالمون امورتي. يعني الا كان توتالمون امورتي الفينا ديالو كتكون كتساوي لنا 0. داكشي علاش درنا حنا ديك دوطاسيون اكسبسيونيل دي زيموبيليزاسيون بلا فالور ديال الفينا، اعتبرناه باللي راه كمل لا بيريود ديالو حيت طرا ليه مشكل خارج عن المستطاع ديال الشركه. وحتى لهنا كيكونوا لي زيكريتير كونطابل ديالنا ساليناهم. هادو هما لي زيكريتير اللي عندنا لي كريتير ديال
الكونطابيليزاسيون نورمال اللي كتكون فيهم الدوطاسيون السيسيون السورتي، وعندنا لي دو زيكريتور اللي كيكونوا في لوكا اكسبسيونيل، في لوكا ديال الريبريز وفي لوكا ديال الغوتخي ديال لي موبيليزاسيون. حتى لهنا كيكون الفيديو ديالنا سالا. شكرا على المتابعه ديالكم، نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش خدمنا لي كونطابيليزاسيون ديالنا. واللي عنده شي تساؤل مرحبا، يا اما تخليه لينا في كومونتير في القناه ديالنا، او لا تصيفط لينا ميساج في الصفحه الرسميه في الفيسبوك اللي غتلقى اللين ديالها في الديسكريبسيون. وشكرا مره اخرى على المتابعه ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي غادي نهضروا فيه على لامورتيسمون ديغريسيف. واللي عنده اي تساؤل ولا اي حاجه مرحبا به مره اخرى.